السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة لواحد الموضوع اللي بزاف الناس كيتشكاو منه، هو الناس اللي كتجيهم يعني كدوز ليهم الفلوس المنصة وفي يعني في الحسابات البنكية ديالهم ما كدوش. بالنسبة لهذا المشكل، غير باش تعرفوا، راه ماشي جديد، فراه قديم، يعني شهريا واحد الفئة ديال الناس كتوقع لهم هكا، يعني بشكل شهري. ديما كيجيو عندي الناس كيقول لك: اودي حنا راه دازتنا في المنصة ولا في الحساب البنكي والو. راه غير باش تعرفوا، يعني راه ما عندكم شي مشكل. وبالنسبة لهاد الناس، راه مثلا هاد الشهر ما جاتك 500 درهم وقع لك المشكل، راه في الشهر الجاي كدوز. وبالنسبة للناس اللي عندهم يعني طلب الدعم مقبول وما توصلوش يعني بالمبالغ المالية، فراه يعني كيبقى السبب مجهول. يعني الواحد اللي غادي يدير في هاد الساعة، يعني يتصل بالأرقام ديال الدعم الاجتماعي المباشر ويستفسر بهالخصوص، يعني ويسجل الشكاية ديالو. ولكني ما ننصحكمش ديروا طلب تظلم، لأنه راه كيبقى بزاف وفيه مشاكل وتعقيدات. يعني إما تصونيو الأرقام ديال الدعم الاجتماعي المباشر، ولا يعني تصيفطوا لهم، تسجلوا، ديروا شكاية على يعني الايميل جيميل ديالكم في réclamation sd.ma.